السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مهاجرون بالولايات المتحدة، وكذلك الإخوة الذين هم خارج الولايات المتحدة ولديهم عائلة بأمريكا مقيمة إقامة دائمة، سواء جرين كارد أو جنسية أمريكية. بالطبع نقاط البرنامج سوف نتطرق فيها إلى الفئات وأنواع فيز لم شمل عائلي إلى أمريكا. ولكي نؤكد، سبق أنه وضحت هذا عبر برامج في القناة، ولأجل التأكيد هناك إخوة وأخوات البعض منهم هم مهاجرون بالولايات المتحدة اقترحوا علي أن أقوم بتنزيل برنامج جديد عن التعريف بهذه الفئات التي تتعلق بتأشيرات لم الشمل العائلي إلى أمريكا. وبالطبع هذا سوف يفيد إخوة وأخوات مهاجرون بالولايات المتحدة ويريدون التقديم على طلب للم شمل عائلاتهم، ويحق لهم معرفة كل فئة أو نوع من هذه التأشيرات السارية المفعول، والتي يشتغل عليها من طرف قانون الهجرة الأمريكي، والذي يتعلق بلم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج، لا بأس أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة. هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للهجرة إلى أمريكا عن طريق لم الشمل العائلي، هو محسوب على الدائرة الأولى والدائرة الثانية. بالنسبة للفئات التي سوف نذكرها لكم بأسمائها أو أنواعها، فهذه الأنواع أو الفئات هي تدخل في لم شمل عائلي دائرة أولى ودائرة ثانية، وتشمل الأزواج، الأبناء سواء فوق وتحت من 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين، كذلك الوالدين والإخوة. وسوف نوضح لكم هذه الفئات بالترتيب. وبالطبع لمن تعطى صلاحية لم شمل عائلته للتقديم الطلب، نؤكد هنا على المقيم الدائم، سواء جرين كارد أو مثلا تحصل على الجنسية الأمريكية ما بعد 3 سنوات أو 5 سنوات بالولايات المتحدة. وبالطبع وضحنا سابقا عبر القناة في حلقات قمت بتنزيلها قريبا ليس بالبعيد، ممكن أن تقوموا بالعودة إليها في الأسابيع السابقة، وسوف تستفيدون أكثر وأكثر. هنا نؤكد على لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة، سواء دائرة أولى ودائرة ثانية. ولا ننسى بأنه كذلك الأمريكي ابن البلد أو الأمريكية بنت البلد، نؤكد ونقصد هنا الأمريكيون الذين لديهم أزواج أو أبناء من عرب أو من جنسيات أجانب خارج أمريكا، ممكن أن يقدموا لهم على لم الشمل. وبالطبع يقدموا عن طريق الفئات والأنواع من التأشيرات التي سوف أوضحها لكم بعد قليل. بالنسبة لهذه الفئات التي تعنى بلم الشمل العائلي إلى أمريكا، كل فئة من هذه الفئات أو الأنواع تتعلق بالدائرة الأولى والدائرة الثانية المسموح بلم شملها إلى أمريكا. وأسماء هذه الفئات تنقسم إلى 4 أنواع من التأشيرات المعروفة والساري المفعول للاشتغال عليها من طرف قانون الهجرة الأمريكي للم الشمل العائلي بأمريكا. نذكرها لكم هذه الفئات المختلفة والمسمات بفيزا F. وهنا نؤكد النوع الأول وهو F1، والنوع الثاني F2، والنوع الثالث F3، والنوع الرابع وهو F4. إذن
كل يعني فئة من هذه الفئات التي ذكرناها لكم هو كاسم لفيزا يشتغل عليها بالطبع للتقديم عليها للم شمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وكل واحدة من هذه الفئات تعنى بالدائرة المقربة للمهاجر المقدم على طلب لم شمل العائلة إلى الولايات المتحدة، سواء هنا نؤكد على أزواج، أبناء، والدين، إخوة. إذا ننتقل إلى النقاط المهمة التي يطرح فيها التساؤل للتعريف بكل فئة، وبالطبع كل فئة سوف نسميها بفيزا باسمها. أولا نبدأ بالتعريف بفيزا F1. هذه من ضمن الفئات التي ذكرنا لكم قبل قليل. هذا النوع من التأشيرات أي F1 يعنى بلم الشمل الأبناء أو البنات الغير المتزوجين، وبالطبع عند حصول الأبناء أو البنات على هذه الفيزا سوف يحصلون على الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة الأمريكية. إذا وضحنا بأن الفئة المذكورة لكم في البرنامج وهي فيزا F1 تعنى فقط بلم شمل الأبناء، بنات وأبناء الغير المتزوجين. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وبالطبع هنا يقدم لهم الأب أو تقدم لهم الأم الذين هم بالولايات المتحدة الأمريكية، ويشترط أن نجد الأم أو الأب لديهم جرين كارد، ونؤكد هنا كمقيمون دائمون بأمريكا، أي الوالدين الذين هم مقدمون على فيزا F1 لأبنائهم بأمريكا. ننتقل إلى الفئة الثانية للتعريف بها، ونقصد هنا فيزا F2 للتأكيد. هذه الفيزا تنقسم إلى قسمان، وتعنى بالقسم يعني الأول والمسمى بفيزا F2 أي والتي ممكن أن يلم فيها لم شمل الأزواج والأبناء القاصرين، بالطبع مخولة للمهاجر المقيم الدائم بأمريكا. نعيد بالنسبة للفيزا F2 أي والتي ممكن أن يلم الشمل بها للأزواج والأبناء الذين هم قاصرين، بالطبع مخولة للمهاجر المقيم الدائم بالولايات المتحدة الأمريكية. ننتقل إلى القسم الثاني، وهذا القسم الثاني هو يتبع لفيزا F2 وهو F2 باي، والتي تعنى بلم شمل الأبناء الغير المتزوجين الذين أعمارهم تتراوح من سن 21 سنة وما فوق، وكذلك هي مخولة للمهاجر القانوني الدائم بأمريكا، سواء وجدنا بأن الأب مقيم إقامة دائمة أو الأم. إذن يخول لهم قانون الهجرة الأمريكي أن يقدموا لأبنائهم سواء البنت أو الابن، يشترط غير متزوجين. وكذلك هذه الفيزا التي ذكرناها لكم تسمى F2 باي، ولازم يعني الأعمار نجدها من 21 سنة وما فوق. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ننتقل إلى الفئة الثالثة والتي تعنى بفيزا F3 أي F3. هذه الفئة بالطبع تعنى بالأبناء والبنات المتزوجين، وهنا نؤكد في حالة أن لديكم أبناء متزوجين فهنا يحق للأب أو الأم في حالة أنهم متحصلون على الجنسية الأمريكية أن يقوموا بلم شمل الأبناء المتزوجين بالطبع عن طريق فيزا F3. وهنا نؤكد سواء الزوجة أو الزوج المقيمون بالولايات المتحدة الأمريكية لديهم الجنسية الأمريكية، فقانون الهجرة الأمريكي يخول لكم أن تشتغلوا
على هذه الفيزا للم شمل الأبناء والبنات المتزوجين. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ننتقل إلى الفئة الرابعة والتي تعنى بفيزا F4 أي F4. بالنسبة لهذه التأشيرة تعنى بلم شمل الإخوة والأخوات. بالطبع في حالة أن الأخ أو الأخت مقيمون إقامة دائمة بالولايات المتحدة، وهنا نؤكد لازم أن نجدهم متحصلون على الجنسية الأمريكية إذا أرادوا أن يقوموا بتقديم طلب لم شمل الإخوة خارج الولايات المتحدة. وبالطبع هذا يمر داخل أمريكا، أي نقوم بتقديم الطلب لدى دوائر الهجرة بأمريكا. إذن لازم على الأخ أو الأخت المقيمون بالولايات المتحدة نجد بأنهم لديهم الجنسية الأمريكية إذا أرادوا أن يقوموا بتقديم طلب فيزا F4 لأجل لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع ممكن لم شمل الإخوة المتزوجين والأخوات المتزوجين بالطبع مع أبنائهم الذين أعمارهم محسوبة على الأبناء القاصرين. إذن وضحنا لكم 4 فئات تشمل فيزا F1، فيزا F2، فيزا F3 وفيزا F4، أي تأشيرة F1 وتأشيرة F2 وتأشيرة F3 والتأشيرة F4. كل هذه الأنواع من الفيز هي تشمل الدائرة الأولى والدائرة الثانية. إذن وضحنا لكم هذه الأنواع، وبالطبع هناك أنواع أخرى سوف نوضحها لكم تدخل في صلب لم شمل الأزواج إلى أمريكا، سوف نعرف بها عما قريب في برنامج عبر القناة، وسوف نعرف بالفيزا التي تعنى بلم شمل الوالدين إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وهذا سوف أقوم بتفصيله وشرحه لكم في مناسبة أخرى لإتمام الحلقة الثانية التي تتبع الحلقة الأولى التي تطرقنا لها اليوم. وكذلك أعد الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن كيفية التقديم وكذلك عن الإجراءات التي لازم الاشتغال عليها بضوابط إذا أردنا تقديم الطلب بالولايات المتحدة للم الشمل. هذا سوف أقوم بتنزيله لكم عبر برامج في القناة حلقة تلو حلقة لكي تكونوا على بينة من أمركم، وسوف نوضح كل نوع من هذه الفيز والمراحل التي لازم أن يتبعها المهاجر لأجل التقديم لأهله أو أقاربه للم شملهم إلى أمريكا. إذن للخلاصة كل هذه الفئات التي وضحناها وذكرناها لكم هي تعنى بالدائرة المقربة فقط من العائلة، لا نخرج عن إطار المقربة كأصل وكعائلة مقربة مباشرة. من ضمنها هنا نؤكد على الأزواج والأبناء سواء فوق من 21 سنة وأقل من 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين، كذلك الوالدين والإخوة. هنا هؤلاء هم المعنيون بالتقديم لهم على لم الشمل لا غير، بدون أنه تشمل الفئات الغير المباشرة للمهاجر المقيم بالولايات المتحدة. نذكر من ضمن هؤلاء وهم بالطبع ينتسبون للعائلة، من ضمنهم الأعمام والعمات والخالات والأخوال وأبنائهم، هؤلاء غير معنيون بلم شملهم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. فقط ممكن للابن يقوم بلم شمل الأب، ممكن للأب يقوم بلم شمل ابنه، ممكن لم شمل الأزواج، الزوجة تقوم بلم شمل زوجها، وكذلك العكس صحيح، ممكن لم شمل الإخوة، والإخوة يقومون بلم شمل بعضهم. هؤلاء هم الذين يخول لهم قانون الهجرة الأمريكي أن يقوموا بلم شملهم بعض لبعض، وهذا محسوب كدائرة أولى ودائرة ثانية. أما بالنسبة للفئات الأخرى التي ذكرناها لكم كأعمام
عمات وخالات وأخوال وأبناؤهم هؤلاء غير مشمولين بلم شملهم من طرف المهاجر المقيم بالولايات المتحدة. ممكن أنه يطرح التساؤل: هل ممكن للمهاجر أن يقوم بلم شمل عمه أو لم شمل عمته أو خالته أو خاله؟ هنا نؤكد بلا، فقط ممكن أن يقوم بلم شمل يعني زوجته أو أبنائه، والديه أو إخوته. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة وللذكر. سوف أقوم بتنزيل برنامج مهم للتوضيح عن كيفية تقديم الطلب للم شمل الأهل بأمريكا، وبالطبع هذا سوف أوضحه لكم جميعا، وسوف أوضح لكم الخطوات الممكنة داخل أمريكا لكي تكونوا على بينة من أمركم، ولكي تعرفوا ما لكم وما عليكم. وأتمنى أن تكونوا في الموعد. إذن وضحنا لكم جميع النقاط المهمة التي تتعلق بلم شمل العائلي إلى الولايات المتحدة. ذكرنا لكم الفئات وأنواع الفيز. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله.